بسم الله الرحمن الرحيم. قصة نبي كان مشهورا بتفسير الأحلام، وهذا النبي من بني إسرائيل، ودفن بعد النبي محمد صلى الله عليه وسلم. هذه عجيبة، لا شك أنه ليس سيدنا يوسف. هذا النبي وجد المسلمون جسده عندما انتصروا على الفرس ودخلوا مدينة يقال لها تستر. فلما دخلوا تستر ووصلوا إلى بيت مال الهرمزان اللي هو ملك الفرس، يعني معاه غرفة فيها الخزائن أو فيها الأشياء الغالية. فوجدوا هذا النبي ممددا على سرير، وعنده يعني ما يشبه المصحف بلغة غير العربية، ومعه خاتم ومعه بعض الكنوز. فأخبروا وأرسل، كان أبو موسى الأشعري أرسل إلى سيدنا عمر، لأن سيدنا عمر كان هو الخليفة. هذا الكلام في سنة 21 هجرية بعد هزيمة الفرس ووصول المسلمين إلى مدينة تستر بخوزستان والسوس وتلك الأماكن اللي هي تعتبر ضمن فارس أو إيران الآن. المهم، فلما وجدوا هذا النبي أرسلوا إلى سيدنا عمر، فسيدنا عمر قال لهم احفروا 13 قبرا، يحفروا 13 قبر بالنهار، وبعدين ادفنوه ليلا حتى لا يعلم الناس، حتى يغيب عن الناس. لأن كان الفرس كانوا إذا يعني امتنعت عنهم الأمطار أخرجوا سريره فيمطرون. فيبدو أن سيدنا عمر رضي الله تعالى عنه خاف على الناس الفتنة من ذلك، وكان سليما كما يقول أبو موسى الأشعري. فتقريبا ربما لم يعلم بقبره الحقيقي إلا سيدنا أبو موسى الأشعري، وربما أبو العالية أحد التابعين اللي كان مصاحبا لأبي موسى الأشعري، لأنه كما قلنا حفروا في النهار أمام الناس 13 قبر، وبعدين بالليل دفنوه في أحدها حتى يعم قبره على الناس. والعجيب أنك تجد قبرا في إيران باسم النبي دانيال، وتجد أيضا في الإسكندرية أو في مصر باسم قبر النبي دانيال. طب كيف عرفوه؟ المهم، نعود إلى المسألة. النبي دانيال كان مشهورا بتفسير الأحلام. عندما دخل بخت نصر أو نبوخذ نصر إلى مملكة بيت المقدس ودمرها وأخذ معاه بني إسرائيل إلى بابل، كان من ضمن من أخذ معه دانيال النبي. المهم، وضعوا في جب، يعني حفر جب ووضعوا فيه ربما لأذية بني إسرائيل، ربما لامتهان كبرائهم. المهم، فبقي دانيال في الجب، وهو كما قلنا نبي، ولم يذكر في القرآن، لكن ذكر في كلام الصحابة وفي كتب التاريخ. هتجدون ذلك في البداية والنهاية، وتجدونه في تاريخ الإسلام للذهبي، وفي سيرة ابن إسحاق وغيرها. فوجود دانيال تقريبا موجود عند المسلمين وعند اليهود وعند النصارى، وإن كان التفاصيل في الكلام عليه تختلف، لكن يتفقون على وجوده كما قلت. فهو وإن لم يذكر في القرآن ولم يذكر صراحة في السنة، لكن ذكره الصحابة. صح عن عمر أنه قال إن هذا دانيال، وكان كما قلت لم يمس، وقال عمر إنه الأنبياء لا تأكلهم الأرض ولا الحريق أو السباع. المهم، هذا موجود يعني وسأذكر المصادر كما هو المعتاد في أول تعليق. المهم، حكايته مع الأحلام حتى أقصها عليكم ستأتي إن شاء الله تعالى في الحلقة القادمة. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.